ما حكى لي على شيء، رفض، حتى ما رضي يقول لي اسمها. بس أنا صار عندي فضول لأعرف البنت اللي حبها مصطفى. عم تشتغلي لصالحه؟ خليني كفي حكي، هو ما بيعرف بالقصة. صحيح بالأول وعدته إني لاقي له البنت، بس ما حبيت ورطه بمشكلة، لهيك ما خبرته. ما جبت له سيرة لمصطفى، كذبت عليه وقلت له ما لقيت البنت. أنا حبيت أتعرف على فاطمة وشوفها. غلطت معك أنت كمان، أنا آسفة، بعتذر منك. لما شفت مصطفى عم يتعذب حبيت أعرف البنت اللي عذبته. هيك بهالبساطة؟ نحن وثقنا فيكي ورافقناكي وفاطمة عاملتك بكل لطف. ما قصدت زعل حدا مني ولا حتى فهمي. أنا وجودي بحياتكم كان ممكن يسبب لكم مشاكل، لهيك فضلت إنه بعد عن حياتكم. وما كنت متوقعة إنه فاطمة ممكن تتصل فيني وتطلب مني ساعدها. كانت لحالها وفاقدة الأمل ومو عرفانة شو بدها تعمل. ما كان فيني أتركها، لهيك جبتها لعندي لهون، وقفت معها، قلت بساعدها، بس بيتي هون ما آمن لوحدة مثلي. بغيابي إجا مصطفى لهون. مصطفى؟ لا تخاف، ما شافوا بعض. دق على الجرس وفاطمة ما فتحت له، لهيك فورا راح. شو كان صار لو شافها؟ لهيك خفت تضل عندي هون، خبرتكن لحتى بعدها عن بيتي. فاطمة بريئة ما بتستاهل غير كل خير. وليش تركتيها تروح؟ كنتي كملي جميلك واخريها لحتى نجي نحن. بعدتيها من هون قبل ما نوصل، ما هيك؟ ما كان فيني اجبرها، حسيتها بريئة هالفاطمة كتير، تركتها على راحتها، ما حبيت امنعها. أنا لما شفتها براءتها ذكرتني بطفولتي. يا الله قديش نظيفة هالبنت. وساعتها عرفت قديشني وسخة قدامها لما قارنت حالي فيها. بس بحلف لك مو أنا اللي خليتها تهرب. لما شافت حقيقتي قدام عيونها فوراً هربت. أكلت قتلة هون قدامها، خافت وما قدرت أمسكها. طيب ما قالت لك لوين رايحة وعلى شو ناوية وشو بدها تعمل؟ لا، ما كانت مقررة شي على ما أظن. كل همها إنه تلاقي قرنة تلجأ لها. رجعنا من الصفر، ما في قدامنا دليل، ما عندها مكان تروح عليه. يلا رح جن، رح جن. خلينا نطلع ندور بالحارة. فكرة، لأنه بجوز تكون لساتها ما بعدت، وبجوز هداك الزلمة كمان يلاقيها قبلنا. الصبح بيكون بالشغل، ما بيجي لهون، حتى لو اجى بيتصل. ما بعرف ليش امبارح ما اتصل. خلص اخرسي، لا تحكي. مصطفى ما عنده خبر بالموضوع، مو ناوية احكي له شيء، صدقني. عن اذنك. أنا آسفة.